بالله باش بديت وعلى النبي صليت محمد شافع الأموات يا ربي يشفع فينا جانا مرض كورونا فرق الحبيب علينا ما شفنا ما رينا تحبسنا في المدينة جانا مرض كورونا وحنا يا جانا ميتو كل شي قاعد ويشوف كل شي ميت بالخوف أنا قالوا خويا مات وعيني بالدمع الكات ما شتو شي بالحياة راه المخزن حابسني عار عليك يا ربي سيدي يا مول النجمات راه العيد تابعني وين نفرح لوليدات هاد الدنيا غدارة وحلو غير الخدارة السويقة داروها حارة ومنين نجيب الفنارة ربي واش هاد العار ما جانيش حط الجار كله حابس الدوار بالرغى البوليسي انا خايف من الموت وجاني مول الحوت ما عندي منين نفوت المخزن راح حاضني مول السوق كايبكي وقال بقيت غي وحدي كيف ندير لسلعتي الحمص راه ضايع لي سمعوا يا هاد الحضار يحسن عون اللي تجر لي ما خلصش العشار راه الحساب تابعني مسلم كايقول اختيت وانا على قدي نسيت ما صدقت ما صليت وربي عاقبني يا ربي وانا اخطيت وانا العبد الخاطي تسمح لي في اللي اخطيت وتغفر لي في الباقي بسم الله باش بديت وعلى النبي صليت محمد شافع الأموات يا ربي يشفع فينا بلعنا ببال الريح ودرنا الحجور صحيح راقر سيف خدم مليح وطبقنا الوصية لا يحفظ خويا صلاح يا من هاد التبرح ما خلى بشي يرتاح ويفهمو شوية لا يحفظ الوزارة دارو هاد المباراة حطوا الفلوس في الإدارة والمغرب نجح ليا هاد الراميد مزية وسجلنا في الجمعية حنت فينا البنية والله ينصر الحرية الله ينصر المملكة والمخزن بالزروطة لاش خرجتو بتلاتة واحمي نفسك يا خويا الله يحسن عون البوليس فاين ماشي فاين جاي والقايد شاد العجيب راه عنده المسؤولية القايد عنده القراد خايف من هذا المرض ما عمر شي قاعد دار كيجري كل عشية يا ربي هذا قدر الماشينة خرجت لدار خافت من هذا المرض حتى ترجع الحرية مولا الكارب كورتاح قالوا روح حط المفتاح سكت حتى ذا البراح وما تخدمش في العشية إذا كنتوا شهداء نقصوا من هذا العادة ويهز الله الوباء بالمقصود وبالنية عار عليكم يا البنات هذه الموت راها جات ربي يغفر في اللي فات غطي والراس شوية هذا مرض وجا مزروب الله يغفر به الذنوب احمد الله اللي معبود ولا تتبعش الهوية اشحال بكيت نهار العيد والفقيه عطا موعد تفكر تصلاة المسجد يا ربي تلطف بيا انا يا مولاة القول وكلامي كله معقول حدي نفسك وشوف اللور ولا تتبع شاي الدنيا هاد الدنيا غدارة وبنادم فيها مغرور كينسى يوم القبور وكيخدم في المعصية عار عليك يا غفار نجيني من سهد النار سمعوا يا هاد الحضار ورحموا والديا عار عليك يا غفار نجيني من سهد النار سمعوا يا هاد الحضار ورحموا والديا عار عليك يا غفار نجيني من سهد النار سمعوا يا هاد الحضار ورحموا والديا